يلا تفضل. يقول لك ليش تحكي؟ يلا هذا بشارع الرشيد. يلا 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 تعال يلا. هسه هاي شو تحط لها؟ يلا هذا شارع الرشيد، وامانه بغداد تبعد عن شارع الرشيد كيلومتر هم اقل. يلا يلا ايش تحكي وياه هاي؟ مو هذا ايش تحكي وياه؟ لا هذا يجوز اذا تحكي وياه بمجال، لا هو هذا اللي خلى هذا يجي هنا ايش تحكي وياه؟ يلا هذا شنو جاب صاحبه يعني؟ هاي شنو؟ هاي شنو هاي؟ يا اخوان، يا امانه بغداد، رجاء اخواننا، هذا كلام مو مقبول. يعني هذا كلام ابدا مو مقبول، مو صحيح. يعني كلاب سائبة بنص بغداد وبشارع الرشيد مو صحيح، فضلا عن هسه طفح المجاري بهذا الشارع، فضلا عن الازبال والانقاض، فضلا عن هذا مو صحيح. سلام ورحمة الله. يعني شنو ناقصكم؟ ما جاي نعرف، فلوس اكو، امكانيات اكو، ما يعني ما نعرف. ناقصتكم يقينا، ناقصتكم الخبرة. الاعم الاغلب في دوائر الدولة جاية بالعلاقات ما عندها خبره. لان ابن اخت رئيس الكتلة، ابن عمه الوزير، خاله المادر ياهو.